ساعة؟ ايه ما شاء الله خوش ساعة، بس ان شاء الله توقيتها okay، ما نبي مجدمة ساعتين مأخرة ساعتين. ترى والله اجرنا بيوت فيها ساعات صارت مشاكل، تشتتوا العوايل. إيه؟ اللي متابع مباراة راحت عليه المباراة، اللي دوامه 7 قام يداوم 10. ليش؟ اللي طيارته 9 راح 12. ليش؟ الساعة. ايه خلي يضبطونها الساعة، تتضبط قبل لا تاخذ البيت، تتضبط ساعة، تبي تاخذ الساعة ضبطها. مساء الخير. شكو؟ توقيتها نفس الكويت؟ لا. ليش؟ غسيل اموال. شكو؟ احنا ليش زيادة ساعة؟ زيادة ساعة هني أمريكا والله يقول لك هني ليل أمريكا نهار، كلها غسيل أموال. إذا يمشونها عليك وعلى كم تافه أنا ما تمشي. منو تافه منو؟ يروح. تعرف علم يعني أنت ولا داري؟ تنزل قمر شنو يصعد؟ دولار. ضعت ها؟ عرفت انك مفلس علميا لما حطيتك بالزاوية. شنو البيضاوية؟ هذه الكره الارضية. وين شفتها؟ ما شفتها، واحد كلمني يقول شايفها. يعني انت مو دارس، افهم. يرتفع القمر تنزل الشمس. إيه؟ انت شنو من اللي يدور حوالين منو؟ القمر يدور حوالين الارض ولا الارض تدور حوالين القمر؟ والله الفاضي تكفر. انت شنو؟ اذلف اذلف، كرهتني بالساعة اللي درست فيها. القمر يكلم شمس، انا عندي شغل ها، طقي فرع على الارض تكفين. شوفي ليش ما تحط كاميرات الارض؟ لا لا لا.